عليكم ورحمه الله وبركاته. احنا عارفين والله العظيم انا بحارب مع دي اقسم بالله. يعني لكل عندها كائن زي الكائن ده اتحكي. الكائن ده عايز محاربه عشان يتعلم. افضل واقفه كده عشان تغسل مواعين. عارفه اقسم بالله انا بالنسبه لي يعني راحه نفسيه ان انا اغسل مواعين، ولا انيش اقعد اناهد معاكي كده. اخلصي والارض تتمسح وتتكنس والرخامه تدعكيها، وبعد ما تدعكيها تحطي عليها البتاع اللي في ايدك دي الاسبونشه، تحطي عليها شويه خل عشان تطهريها كده وتنضفيها. يلا يروح قلبي، يلا يا ماما. يا حنين اوعي تكوني فاكره ان الكوبايتين اللي هتغسليهم دول والطبقين اللي هتغسليهم دول هما المطبخ. لا يا حبيبه قلبي، الارض تتمسح والرخامه بعد ما تشيلي اللي عليها ده تروحي ماسكاها دعكاها بالسلكه كده وتحطي عليها شويه خل كده وتشطفيها الحته، تحطي عليها شويه خل وتخليها ايه زي الفل كده. ماشي يروح قلبي. انت مالك مش باين لك كده ليه؟ وبعدين مواعين، انا هبص على المواعين على فكره. الحاجه اللي هلاقيها عايز تتغسل تاني تتغسل. دي منظر حله متصبنه والنبي. بعدين ريحتها باين فيها ريحه البط على فكره. انت ما بتتصبنيش المواعين ليه يا ماما عادي؟ ما انا مصبنها كويس. طب ما تصبنيها كويس. سامعه يا حنين؟ الله يسترك يا حبيبتي. ماشي يا امي. يعني الحلل الالمونيا دي خلاص راحت عليها. راحت عليها فين ان شاء الله؟ يعني في حلل جديده في الومنيوم في تيفال. ما هي دي الالومنيوم دي. مش ألمونيوم. دي لا والله العظيم دي الالومنيوم. سيراميك وتيفال وفي حاجات ثانيه كتير. سيراميك وتيفال. لا ان شاء الله دول حبايبي بتوعي. انا اللي يا بنتي مش واكله محشي منهم، مش واكله بط منهم. كان وحش يا ماما؟ قلتي لا؟ خلاص يروح قلبي ادعكي يلا. عايزه المطبخ ده يبقى فله. عارفه الفل؟ خلصتي ايه؟ خلصت المطبخ. قول والله. طب والارضيه دي؟ انا مسحلك النهارده الصبح. النهارده احنا الصبح. خلاص ما هو ما فيش، مش هتطلعي من البيت الا ما تخلصي الارضيه. ما تتمسكنيش كده، بتحسسيني ان انت عايشه بيت. ايوه انا بحب الضحكه الحلوه دي. انا عايزه ادخل هنا الاقي الدنيا فله. ماشي يروح قلبي. انا عايزه اروح. تروحي فين؟ ما انت في حضن امك يا قلب امك. لا انا عايزه اروح. روحي فين؟ ما انت هنا في بيتنا. ده بيت لو ما نضفناش بيتنا مين اللي هينضفه لنا؟ انت حبيبتي يا حنه. وبعدين الحوض بعد ما بنخلص الحوض بيدعك، بيبقى شمعه منوره. ده الريحانه اللي هي مزروعه عند الحوض دي موقعه في الحوض والدنيا بايظه. لا ما بحبش كده. انا ما بحبش كده. بصي الحوض ده لازم يكون ايه؟ ايوه. وبعدين منين ما بتغسلي المواعين بتروحي شايله لي البتاعه دي. المصفى دي انا جايباها. بصي كده يا قلبي. بصي داري لي شعرك ده. لما بنعمل نغسل المواعين بنحط المصفى دي علشان تتلقى بقى حبه رز واقعين، قشره حاجه بتاع عشان تصفي. ماشي؟ مش بشيلها كده على جنب واسيب الحوض بقى يستلقى وبعد كده اكتشف ان الحوض ماله مسدود. يا اختي سام الله بتفهمي يا ناس. بقول لك ايه، فتحي دماغك كده معايا. افتحها بكره النهارده ودلوقتي. عايزه الارض بتلمع وكل حته بصي نص ساعه واجي استلم منك. البوتاجاز حلو مفيش مشكله، بس شيلي بقى الطاسه اللي عليه وشيلي الحاجات اللي عليه دي. وعايز تلميعه برضو على خفيف. لا الطاسه عايز تتغسل. ما بعملش كده انا ما بعملش كده. الطاسه عايز تتغسل. ايوه انا بنتي شاطره. لازم كده كل حاجه تبقى بالمسطره كده. شفت العسل؟ الله اكبر على كل من شافك ولا صلاش على النبي يا نور عيني. عارفين كل ده بمحاربه اقسم بالله مش برضاه. ده انا بفضل واقفه لها كده عشان تعمل الحاجه عشان تتعود. لان انا لو فضلت اعمل هطلع عيله خايبه. بعدين عارفه الشيخ مبروك عطيه بيقول الست اللي بنتها ما تخرجش بتعملي ايه؟ الست اللي بنتها ما تخرجش ملوخيه. ده الطاسه دي عتيقه على فكره. واحد يعيب عليها. الست اللي بنتها ما تخرجش ملوخيه وهي في ثانيه ابتدائي تبقى ست فاشله. لا انا مش فاشله، لا ولا بنتي فاشله. ما هو ده اللي هينفعك بعد كده. يعني انت حبيتي تاكلي ملوخيه هتروحي تجيبي حد يخرطها لك؟ ولا هتجيبيها مجمده وتعيشي طول عمرك على المجمد؟ لا هعيش طول عمري على المجمد احلى. المجمد احلى؟ حنين انا بحبك يا حنين. شفتي؟ وسامه كده. ده بقى عشان تعملوا صابون بعد كده. اسم الله عليكي يا اختي. يلا يا اختي صبني لي الطاسه كده وخلي المطبخ فله. بحبك يا حنه. مش عارفه بحبك والله العظيم. وقلت 100 مره عايزه امسكك اعلقك من شعرك. ما تحطيليش حاجه على الغساله. لا ده على الكرتونه. كرتونه ايه؟ بالذمه ده منظر. هي ايه الكرتونه دي؟ وسخه ولا نظيفه؟ الكرتونه دي نظيفه. جبتيها منين؟ لمي وصبيني الكوبايات تاني وحطيهم على الحوض على الرخامه معدولين. نضاف.
ما تحطوا بقهم يتحط تشربي. طب خدي واحده واشربي يلا. بنت هتتضربي. يلا خلصي. والله العظيم انا بحبك كده. انا عشان تغسلي شويه مواعين افضل احارب معاكي كده. شفتي الكوبايه دي تقلب على وشها كده على صينيه نظيفه، مش على كرتونه جايبها لي منين الكرتونه دي. والغساله عارفه انت غسيل المواعين بتوقفيني بالساعه جنبي. امال لو الغساله خربت يا روح امك هنعمل ايه؟ هنتفرج على مين؟ على بعض واحنا بنغسل الهدوم. يعني المواعين مش ساكين فيها، هنغسل الهدوم على ايدينا حنين. احترمي نفسك. عارفه دي بقت بنت ناس دلوقتي، دي بقت بمبلغ وقدره دي. بنت ناس. ايوه. محترمين. ايه؟ محترمين. لا والله ما تقعديش تستعبطي وتجيبي لي عليها ميه، مش ناقصاكي. ده انت حبه المواعين بتغسليهم بالعافيه، ما بالك بقى لو دي باظت هتغسلي هدومك؟ مش هتغسلي. نقعد انا وانت عطشت ان شاء الله. انا هغسل هدومي لوحدي. لا والله بوزعلنا ليه يا اختي؟ عادي انا هدومي مش كتير، انتوا هدومكم كتير. انا عارفه. لا انا ممكن استغنى عنك وما استغناش عن غسال. يعني ممكن تلمي هدومك كده وتروحي في اي عند تيتا عند نناع عند اي حد، لكن ما استغناش عن الغساله بتاعتي ابدا. شكرا ربنا يخليكي. انا عايزه اروح. عايزه تروحي؟ هو ده بيتنا. لا ده مش بيت. امال ده بيت مين؟ ده بيت الجيران. ده بيت. خلاص يا بت يلا.